المتساهم الآخر اسمه محمد عبد الله بن محمد صديق، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا. فليتفضل. الحمد لله معين الغزة ومعزز الراية، والصلاة والسلام على ناصر الحق وكاسر الغاية، وعلى آله وصحبه أهل العزة والكفاية. أما بعد، رئيس الحفلة الميمونة وعلماء الكرام وإخواني الأفاضل، في يوم نسميه يوم الحرية ترفرف الأعلام في السماء، وتعلو أصوات الأناشيد في الساحات، وتزين المدينة بالرياحين والأدواء، ولكن في أرض غزة لا رأية إلا الكفن، ولا نور إلا نار القذائف، ولا نشيد إلا الأنين. أحبتي في الله، في قلوبنا جرح لا يندمل ودمعة لا يذبل. تلك هي الغزة، هي ليست أرضا محاصرة فقط، ولا شعبا يقصف ويقتل، بل هي مرآة شرفنا وميزان حياتنا وصوت الحق في زمن الصمت. هناك كلما سقط بيت ارتفعت همة، كلما بترت أطراف طفل نبض قلب الأمة، كلما رحل شهيد ولدت ألف روايات مجد وفخر. إخوة الكرام، فإذا سألتم عن العظمة فاذكروا الغزة العزيزة. هناك لا تترى الآيات للدروس النظرية، بل للتثبيت والصمود والرجاء. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. هذه الآيات تصدق على أهل الغزة وهم يعيشون بها يوما بعد يوم ودما بعد دم. فيا أمة الإسلام، هي غزة تزف الشهداء بالتكبير وتسقي التراب بالدماء وتقول للعالم لن نركع إلا لله. فيا إخوة الكرام، كيف نفرح وإخواننا يذبحون؟ كيف نغني وأطفالهم يجتمون؟ كيف نرفع رعياتنا وهم يدعون اللهم اجعلنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. يا شباب الأمة، أنتم الأمل والرجاء، أنتم الأقدام التي تقاتل، أنتم الأصوات التي تسمع العالم أن غزة ليست وحده. كونوا جدار الحق والبنيان المرصوص وصوت المظلوم، وقد جعلنا لكم شهادة الحق وسبيل اليقين، وما علينا إلا البلاغ المبين.